يا هلا فيكم من جديد. كلنا نتذكر حادثة اختطاف طفل الأحساء اللي يبلغ عمره 11 عام إذ كان عائد وراجع من محل التموينات القريبة من منزله. آخر المستجدات في هالقضية تمكن رجال الأمن من الكشف عن هوية الجنات والقبض عليهم جميعا، حيث تبين أنهم 4 مواطنين تمت إحالتهم لهيئة التحقيق والادعاء العام. حقوقيون طالبوا بتطبيق الحكم الشرعي بحد الحرابة على الخاطفين اللي قاموا بهذه الحقيقة الجريمة. واللي ما تابع الفيديو خلونا احنا نشاهد احنا وياكم هذا المقطع وبعدها بيكون النقاش. للتعليق حول هذا الموضوع ينضم معنا عبر الهاتف المحامي والمستشار القانوني الأستاذ سلطان بن زاحم. أستاذ سلطان حياك الله معنا. أريد منك تعليق على قضية اختطاف طفل الأحساء اللي اختطف مؤخرا من قبل مجهولين وتم القبض عليهم الحمد لله. اهلا اخوي عبد الله، مساك الله بالنور والسرور. خالد معك. اول شيء او خالد المعذره. حياك. اول طبعا جهود الجهات الامنيه ما لنا على قولهم فيها شك، ورتبت المملكه الحمد لله العربيه السعوديه على مستوى الجنائي الدولي ببروزها في هذا الامر، هذا لا نشك فيه. ولكن من ناحيه العقوبه طال عمرك فيها اقوى نص تسير عليه الدوله عندنا في القضاء، اللي هو القرار اعتقد رقم 85 في عام 1401 صادر من هيئة كبار العلماء بأن الاختطاف تعد من جرائم الحرابة. الشاهد في الأمر ليس هنا، الشاهد هذا أيضا لا يعتقد الناس، أو كما تطلع لنا وحدة كما من السويد الحين تقول إننا كذا، فهذه هي مجرمة عالمية مسائل الاختطاف. ومن المناسبة هناك في دراسة بفرنسا أعدتها طالبة اسمها فوز بنت محمد في علم الاختطاف في الأنظمة المقارنة، وأشارت إلى أن السجن عقوبتها في فرنسا السجن المؤبد، ليس لأجل أنهم ما يستحقون القتل، بل لأن فرنسا من الظاهر حول 100 سنة أو قريب يعني ألغت فقط عقوبة القصاص أو القتل. فهي مرتبة، الشاهد فهي مرتبة في الدول تعتبر من أعلى صنوف العقوبات. طيب أنت مع من يطالب بتطبيق حد الحرابة في هؤلاء؟ والله طال عمرك هي ما هي مطالبات، أنا يوم أشرت في المادة في سبق، أنا أشرت لتكييف الجريمة. طبعا إذا ثبتت وإذا كذا وإذا حتكون نعم هي جريمة قائمة بحد ذاتها. أنا فقط أكيف. من اللي يطبق؟ الذي يفحص تكييف الجريمة. من هو المحقق الآن في إدارة العرض في التحقيق والادعاء العام. هذا هو اللي يطبق. ولكن لعلي أجدها مناسبة تكليف على وزير التعليم وعلى مدير الأمن العام وبالترتيب مع أمراء المناطق بتوعية أطفالنا وأبنائنا من الجامعات وغيرها، سواء بجرائم الاختطاف حتى أيضا جرائم المخدرات أخوي خالد، لأن حقيقة منتشرة وأبنائنا ما يعلمون العواقب اللي تحدث في السجن، وغالبا السلوكياتهم ومستقبلهم يتأثر. لكن طيب مثل هؤلاء برجع لك أنا، المراهقين اللي قاموا بهالجرم، يعني حتى لو كان بهذا السن يعني لا يعذر بهذا الجرم. ما هو السن؟ أنا بس ما هو السن؟ يعني لو قلنا خلينا نقول أعمارهم 15 16 سنة مثلا. طيب أصلا المملكة العربية السعودية في جدال مع القوانين المقارنة. العبرة بالتكليف هو البلوغ. هناك من يبلغ بال15 وهنا من يبلغ بال18. حتى أذكر سابقة قضائية نظرها 3 قضاة وشكوا هل هو عمره 17 هل هو تكليف أو ما هو مكلف، فأحيلوا للطب الشرعي، ويسمى تعرف الطب الشرعي الفحص على العانة وكذا والجسم هل هو دخل البلوغ أو لم يدخل. فغالبا الضابط الوحيد في مسألة تطبيق الحرابة هو البلوغ طبعا. واعتقد اختطاف يعني اكيد بلوغ. طبعا في مسألة هنا حسب ما ذكر التقرير الامني هم 4 اشخاص.
نعم. أكيد في أحد مخطط، في أحد محرض، في كذا. هي جريمة تراها بشعة بشعة إلى أبعد ما أتصور. وأتمنى فقط يكون التثقيف مثل ما قلت لك، وزير التعليم مع مدير الأمن العام. أتمنى التعجيل بهذا. جميل، شكرا لك، الله يعطيك العافية. شكرا للأستاذ سلطان بن زاحم المحامي والمستشار القانوني. ما زلنا معكم مشاهدينا الكرام، فاصل قصير وبعد الفاصل لنا عودة.